بس انا رحمه عايز اسالك سؤال قبل ما اكمل الدراسه، هو الكلب بيفرح بصاحبه بس ولا اي حد يلعبه؟ بص، هو الكلب عنده حاسه او عنده قدره ان هو يعرف الشخص اللي قدامه حتى لو غريب عنده، سترينجر، بيبقى اول مره يشوفه بيبقى عنده القدره ان هو يعرف انت شخص شرير او طيب فعلا. يعني ده مثبت يعني. فلو صاحبه بيحب الشخص ده قوي فهو هيحبك عشان صاحبه بيحبك، وممكن تبقى ماشي في الشارع عشان انت بتحب الكلاب او عشان انت شخص كويس تلاقي الكلاب مع اصحابها عايزه تجيلك، عايز تلعب معاك. فده بيبقى مش عارفه اشرحها لك ازاي، بس هما في هرمون بيطلع من الجسم بيبقى بتاع الخوف بيخلي الكلب ان هو عايز يهجم عليك. على فكره هو مش هيأذيك، بس هو عايز يهجم عليك، عايز يحس ان هو اقوى منك. هو وسيله تعرفه على المحيط اللي حواليه من خلال الشم. دي اقوى حاسه عند الكلاب والقطط، هي الشم. انا اي فقره ليها علاقه بالحيوانات انا بقعد اسمع لك بس.